السلام عليكم، مرحبا بكم في عدد جديد وحلقه جديده، الحلقه 29 من برنامج معكم قبل الفطور، توك شو رمضاني واليومي معكم قبل الفطور، وربما تكون الحلقه الاخيره في هذا الموسم. شكرا بزاف على الاخلاص ديالكم، شكرا بزاف على التتبع ديالكم، شكرا جزيل الشكر على كاع داكشي اللي كتبتوا لينا في طيله هذا الشهر الكريم والفضيل. مرحبا والف مرحبا في هذا البرنامج المصادق عليه من طرف البيوت المغربيه ومن طرف فريق البرنامج اللي دائما ناشط وكيجيب النشاط والتنشيط معنا ليلى البراق. مساء النور أسامة، مساء النور مهدي، مساء النور مشاهدينا الكرام. وأحسن حاجة غنهديها لكم وغتكون مفاجأة البلاطو كامل والمشاهدين هي هذا المقطع الصغير. يا ليلة العيد أنستينا، يا ليلة العيد أنستينا، وقدت الأمل فينا يا ليلة العيد. تبارك الله على ليلى البراق، ديما حاضره ناظره. معنا كذلك خونا وصديقنا وزميلنا مهدي الشواي. شكرا أسامة، ومرحبا كذلك الأستاذة ليلى مرة أخرى وآخر مرة كنعتقد أنها تكون. مهدي غني لينا، مهدي غني لينا. اليوم راه كاين التنشيط والنشاط والتبرزيط. بغينا اون فو كاسي ديك. تقدر تغني لينا ولا ما تقدرش؟ صراحة ما أهل الاختصاص معنا ملي كيحضر أهل الاختصاص ما نقدرش شي شعر يمكن ولا شي حاجة، بيت شعري. هي تعاونك ليلى، راه هي تعاونك. تستحضروا تيجي من بعد حيجي وسط الحلقة. غني نسانيت. شنو نغني؟ أهل الاختصاص كما قال خويا المهدي. صراحة شي حوايج العيد ليلى؟ شوفوا انتم حوايج العيد، شوفوا أسامة شنو لابس. لابس حوايج العيد. موجود انا من هنا للعيد. انتم كي جاتكم لبستي العيد زوينه. تبارك الله زوينه. ضروري. كرافات عاسي. ضروري الكرافطه، واليوم الاحتفال بهذه اللحظات الجميله اللي كندوزوها معكم ودوزناها مع الجمهور طيله شهر رمضان. نبداو بخبيرات. اول فقره مهيديه. غادي نبداو بخبيرات. المهدي شنو عندك اليوم؟ الخبر ديالي هو مبادرة رائعة جدا، مبادرة خيرية نظمتها جمعية أكسجين بمدينة تطوان. المبادرة اسمها كسوة العيد، يعني هذا اليوم الرائع واليوم الجميل كسوة العيد في نسختها السادسة. الحملة انطلقت من يوم السبت الماضي حتى ال3 أيام ديال هذه الحملة هذه، ولكن نظرا للأهمية ديالها ضافوا يومين وعطاو واحد الفرصة لواحد الوليدات باش أنهم يستافدوا. إذا حتى اليوم الأربعاء يوم أمس ويوم الخميس. المستفيد من الحملة هم أطفال اليتامى والمعوزين من القرى المجاورة لمدينة تطوان، والعدد الإجمالي يعني الجمعية تتوقع أن يستفيد 500 طفل وطفله في هذه المبادره الرائعه جدا. الله يجازيهم بخير. بالنسبه لك ليلى عندك شي خبير؟ انا واحد الخبر اللي ثار الانتباه ديالي اللي هي في مدينه دبي الصناعيه. شرطه دبي نظمت اطول مائده افطار، وما غتخيلش بلغ طولها 6 كيلومترات. مائدة افطار كيف ما كنشوفوا في الصوره فيها 6 كيلومتر. الحضور كان الحضور ديال 12830 عامل، وهذه القضيه تنظمت في جبل علي في مدينه دبي الصناعيه. واللي تم انتباهي اكثر هو ان هذه القضيه طلبت نحو 200 ساعه ديال العمل، وشارك في تنفيذها 250 موظف. وبصراحه هذيك القضيه توجدت العمال وتوت كاتيجوري كونفوندو، كان الناس اللي موظفين كبار وموظفين صغار. وفيها واحد العبره زوينه ان كنتي غني او فقير، فاخر المطاف في يوم الصيام اللي هو صعيب كتجلس في ديك المائده وكتاكل اللي قسم الله. كلنا سواسيه. كلنا سواسيه. ولكن اللي عجيب في الامر هو انه هذه المائده الافطار طولها 6 ديال الكيلومتر، ما يمكنش شي واحد يوقف ويقول لك دوز لي الملحه ولا شي حاجه، ما علاش تلاقاو اصلا. ما يمكنش ما تسمعش حتى راسك. بعيد بزاف، بعيد، ما كايناش على وقفتك ولا شي حاجه. لا ما كاينش. شكرا لك ليلى. وعندنا من باب الطرائف ومن باب المستملحات واحد الفيديو من الكواليس ديال البرنامج. ما نحكيش لكم، ما نوصفش لكم شنو فيها، نكتشفوها جميع وكتخص ليلى والمهدي. خويا اختي ديروا في راسكم بان 100 تخميمه ولا ضربه بالمقص واللي زرب تعطل، والله يجعلنا غابه والناس حطابه. شوف، صبر، تابر، اعمل، جد، كد، هز
تيليكوموند زيد في الفوليوم وسمعت. الريجيم ديال اليوم كاين الوصفه ديال الريجيم القاصح وكاين الريجيم المتوسط. بالنسبه للريجيم القاصح عندك 2 كيسان ديال اتاي ولا قهوه، 6 ديال البطبوطات شباكيه. تبارك الله عليكم. مازال انا باقي ما كملتش الريجيم. ليلى حشومه عليك. دابا عرفتي شنو المهدي؟ دابا هو عيبتيني ياك، انت اللي عيبتيني. ولكن عندكم تتبعوا النصيحه ديالو، قال لكم 6 البطبوطات عندكم. عندكم تتبعوا النصيحه ديالك. كيفاش كيدير المهدي يا ليلى؟ الله يجعلنا الله يجعلنا واحد البصمه خطيره المهدي هذا العام. الناس غابه. تقول لهم شوفوا الريجيم ديال اليوم خصو يكون 6 ديال البطبوطات. هذا الريجيم القاصح. كتكون متحمسه ملي كتعطي هذيك ولكن التجربه ديالها انا التجربه ديالي انا حاولت نقل التجربه ديالي وزعما سمحوا لي الا ما قديتش نعطي لكم معلومات كلها، لان 30 يوم ديال رمضان ودازوا بالزربه وما حسيناش بهم، وكاين بزاف ما يتقال على النساء والنصائح اللي نقدروا نعطيو للنساء المغربيات، فحاولت غير نوصل التجربه ديالي الخاصه. وسيادنا حنا راه في واحد الاجواء اليوم هذا النهار، واحد الاجواء اللي هي عائليه بحكم ان الضيف معنا جا مع العائله ديالو، وحنايا فريمون حاسين براسنا كندوزو ليله العيد. يكون معنا ضيف خطير جدا، ضيف موهوب، نجم من نجوم العرب، يكون حاضر معنا من دابا شويه. غادي نانونسيو السميه ديالو ولا نانونسيوها من دابا؟ يكون معنا حاضر النجم فوديل يكون معنا من دابا شويه. خليكم معنا. اشو دابا ندوزو للقالوا الاولى؟ ندوزو للقالوا الاولى. قالوا الوالا الضيف ما يتشرط ومول الدار ما يفرط. اكرام للضيف والاحسان ليه من بين الامور اللي كتزيد تقوي العلاقه بين الناس وتزيد تنمي الاحساس، كترقق القلوب وتهذب النفوس. فالاكرام كيخليك محبوب عند اهلك ناسك وحتى مع خلقك. اما البخل والتسقريم فغيخليك ديما مغبون عايش في الفقر مرهون. انت عندك باش تصدق وما قادرش تنفق، ما مستمتع بحياتك، ما جالس في راحتك، ما مهلي في صحتك، كتجمع الفلوس ومن الضيف ديما محسوس. الا جا عندك الضيف لدارك رحب به وكبر به ومن جودك سلم عليه، ماشي غير سلم عليه زرب عليه وتسولو شنو ياكل ولا شنو بغى ياكل. حط اللي قسم الله، ما تكلف راسك بالمفقود، انت جود عليه بالموجود. ما تفرط في الابتسامه وقلل شويه من الفهامه، حيت الضيف ما يتشرط ومول الدار ما يفرط. ما تكلفش راسك على الحوايج اللي كاينين في الدار، ولكن قضي بالموجود باش يمكن لك انك تساعد الضيف وتعطيه واحد الراحه نفسيه تامه. واذا درتي شي مناسبه مثلا وبغيتي تعرض على اصحابك ولا عائلتك، علمهم على اتساع، ماشي حتى النهار بنهارو، حيت يقدر يكونوا مشغولين ولا مسافرين. ايوا راك عارف المقوله الشهيره، اللي معروض من دارو يبقى في دارو، ولكن يقدر يجي في ذاك النهار. علمهم قبل باش يوجدوا راسهم بالمهل. وإلا جاب الله ومشيتي مثلا معروض عند شي حد، ايوا ما تبقاش من الحد حتى للحد، راه ضيافه النبي 3 ايام. وقبل ما تمشي لعندهم ايوا خصك ضروري تعلمهم. وإلا لقيتيهم مثلا كياكلوا، ماشي غير سلم عليهم زرب عليهم وتقول لهم لا سلام على طعام وتجلس تما ابوت النبت. فكون خفيف في زيارتك وما تبقاش خيطي بيطي باش تعلى قيمتك وتعزاز على قلوبهم. والله يرحم من زار وخفف. فكل ما تعلمنا كيفاش نضايفوا وكيفاش نضايفوا، كل ما ربحنا بعضياتنا وحيينا سنه من السنن الغاليه والعزيزه على القلوب ديالنا اللي كيتحلاو بها في الحياه ديالنا. فالكرم والجود من مكارم الاخلاق ومن انبل الصفات على الاطلاق. فلا الضيف خاصو يتشرط ولا مول الدار يفرط. قبل ما نستقبلوا الضيف اللي يكون معنا، نطلب منكم نقترح عليكم ندوزوا لفقره ديديكاس فين الفنان حميد الحضري كاين في واحد البلاد وبغى يدير لنا تحيه خاصه وبطريقته الخاصه. ديديكاس. انا في الماركت سكوير ديال كراكوفيا اخي اسامه، وغادي نحاول نوصل لك تهنئه ديال العيد من عند اكبر عدد من الناس ومن جميع الجنسيات. غنشوف واش الناس غادي يتعاملوا معايا ولا لا. مبارك سعيد ياك؟ عيد مبارك سعيد.
عيد مبارك سعيد. ثانك يو. عيد مبارك سعيد. عيد مبارك سعيد. عيد مبارك سعيد. عيد مبارك سعيد. ثانك يو. مبادرة جميلة وزوينة. أنا نشوفوا بزاف ديال الجنسيات كيتمناو لكاع المغاربة والمشاهدين ديال معكم قبل الفطور عيد مبارك سعيد، وتنتوما أطيب المتمنيات وعيد مبارك سعيد. هذا الشيء اللي نقولوا كذلك للزميل ديالنا المهدي الشواي اللي دوزنا معاه تجربة حلوة في هذا البرنامج. ممكن نكونوا معكم غدا إلا كان رمضان فيه 30 يوم، ولا كان غدا العيد. عيد مبارك سعيد لكم والمهدي الشواي. شكرا لك أسامة. بالنسبة لي غتكون هذه أجمل وأحلى وأفضل تجربة اللي مريت بها يعني في المسار الحياة ديالي. كنبغي نشكر الطاقم التقني والطاقم الفني اللي سهر على هذه الحلقات من بداية ديال رمضان إلى هذا اليوم. شكرا أسامة، شكرا ليلى، المشاهدين الكرام كذلك شكرا لكم بزاف بزاف، المتتبعين يعني المغرب داخل المغرب أو خارج المغرب، المساندين الرسميين أسامة ضروري أنني نشكرهم اللي هما الزوجة كنبغي نوجه لها تحية بهذه المناسبة، وكذلك الأخت كنبغي نوجه لها تحية. كل الأشخاص اللي كيساندوا المهدي الشواي كنبغي نشكركم بزاف، وكنقول لكم عيد مبارك سعيد. إلا كان غدا العيد ما كانش حنا راه باقيين مستمرين معكم. وكنبغي نشكر بزاف واحد السيد اللي كان حتى هو مساندني وكان هو واقف معايا اللي هو أنا، كنبغي نشكرني بزاف بهذا كنبغي نشكرني بهذه المناسبة كذلك، لأن برافو. كل ما كنتيش انت ما تكونش. لولا الصمود ولولا الإرادة ولولا العزيمة ما غيمكنش الإنسان أنه يوصل. تلامذ اللي كيتسناو النتيجة ديال الاستدراكية كنقول لكم واخا طيحوا ماشي مشكل، بقى عندكم فرصة ثانية. الله يوفق الجميع والله يعاونكم. دار دارك وشكرا لك اخويا المهدي، ونترقبوا الجديد ديالك والمشاريع ديالك. فاصل ومن بعد نواصل. يكون معنا فضيل، خليكم معنا. مرحبا بكم من جديد في الجزء الثاني من توك شو رمضاني واليومي. معكم قبل الفطور مازال معنا ليلى البراق، والتحق بنا فنان رائع عالمي مشهور عربيا، هو نجم الراي وسفير الابتسامه والضحكه. فضيل حاضر معنا، مرحبا بك. السلام عليكم. السلام عليكم ليلى وأسامة، تبارك الله عليكم. أنا فرحان اللي جيت عندكم في البرنامج. Et je voudrais souhaiter une bonne fin de Ramadan الجمهور اللي كيشوف فينا. تبارك الله عليك فضيل، ودار دارك انت عزيز علينا بزاف بزاف بزاف. الله يحفظك. تسنتي الحيت؟ تسولت شلحيتي ميك. تبارك الله عليك. تبارك الله عليك. مباركة العيد النون. الله يحفظك. كنعرف خطة سي ال، غوا سي توا، دونك فوالا شي شويه هكا ايميك. برافو. ايميك ايميك ايميك. كي دايره لوليا؟ الحمد لله. لوليا بنتي. الله يخليها عليك. une petite fille qui a مبروك quelques mois. عليك. الله يحفظكم. الله يحفظكم. سي تري الله. جونتي. ميرسي بوك والله يحفظكم. كي داز عندك سيدنا رمضان؟ والله الحمد لله، والله لا بخير. كانوا عندنا لي زاكتيفيتي مع العائله، مع لا فامي avec mon épouse. Après il y a eu des petits enregistrements, donc la promotion du nouvel album. عندك اعمال مع ليلى البراق، oui. وعندك اعمال تبارك الله مشهوره مع عشرات السنين ديال لا كارير. بالنسبه لفضيل نتفرجوا في خلاصه من هذا الشيء كامل في هذه الصور. يلي دازوا في الاسطوار ويا غتحس اللي حسوه من اول الليله ونهار. حسبي لي زاموره يلي دازوا في الاسطوار ويا ليلي نهاري في قلبك مسجون. تبعي اخباري باش تعرفيني ليلي نهاري فين نكون. نسينا اسمح لي أسامة، سي أمير رواني qui a fait le clip. J'ai fait une تبارك belle الله عليه. rencontre. تبارك الله عليه. qu'on a vu sur plein بغينا نعرفوا فضيل هذا لو كليب هو داز في نفس الوقت اشهار، واش سيتي بروغرامي من الاول ولا تخرج لو كليب عاد خليتوه اكستري اشهار؟ Là, c'était programmé, la vérité. La vérité, on a tourné en fait une publicité char avec une marque de téléphone, et on a tourné en même temps le clip. Donc, on a pris 2 jours. يومين باش سجلنا هذا الكليب. ولكن نيفو انترناسيونال، برافو عليك. الله يحفظك. C'est un Marocain qui l'a fait, Amir Rouhani. On a eu, alhamdoulilah, on a eu de
gros moyens pour faire le clip. Et vraiment, il y avait une belle équipe technique qui nous est venue de France, mais c'est un Marocain qui a réalisé. J'avais tenu à que ce soit quelqu'un comme Amir Rouhani, j'avais vu son travail avec plein d'artistes, et voilà. Donc, une chose est sûre, que tu la maturité artistique de Fodel. On a une autre image qui est plus mûre et vraiment, tu es sûr de ce que tu veux. de ce que tu fais. تبارك الله عليك. الله يحفظك. وتا رضوان تبارك الله عليه وعرف مع من يتعامل وانت عرفتي انك تتعامل مع رضوان راه شي حاجه اللي مفخره لينا كاملين كمغاربه كاعلام وكفنانين لانه رضوان تبارك الله عليه عنده واحد لا سيناتور خطيره امضاء خاص ديالو هو الموسيقى ديالو او الرنه او كتلصق سيتادير غتسمعها نص مره اول داي اول نايت لا غدا تلقى راسك كتغنيها بوحدك بلا ما تحس. سابيل اسامه ان توب. انا بنتي كتغني عندك 4 وكتعاودها في الدار. لا ما جو ادوري انا سمعته الصراحه سمعته moi je l'avais découvert sur le travail مع les américains Lady Gaga etc. mais la belle moi j'ai vu sur le travail qu'il a fait مع Khaled, il faut dire la vérité. C'est la vie, ça a été pour moi une révolution في الموسيقى c'est vrai que il a réussi à amener le rail parce que 1 2 3 soleil حنا درنا 1 2 3 soleil en 98 donc on a mis le rail dans un niveau on pouvait plus aller plus loin et je trouve que Nadir Redouane a amené cette musique encore un peu plus haut. Alhamdoulilah ya Rabbi, c'est une belle rencontre, vraiment. J'ai rencontré, moi, j'ai demandé à le rencontrer. J'ai eu la chance de, je veux dire la vérité, de poser la question à Sidna Allah Yousro, à Sa Majesté. Et je lui ai dit, j'aimerais bien rencontrer Redouane. Mais il m'a dit, mais il ne s'appelle pas Redouane, il s'appelle Nadir Khayat. Parce que Redouane, c'est Red One. Et c'est vrai que c'est grâce à Sidna Allah Yousro qui m'a permis de rencontrer Redouane, parce que Sidna aime beaucoup les artistes, et donc à chaque fois il fait un travail fou, et c'est vrai que les gens ne le savent pas, et il aime beaucoup les artistes, et il les aide aussi beaucoup, donc il m'a fait rencontrer avec Nadir, et on est parti sur cette chanson, All Day All Night, et j'ai eu cette chance, après on a fait 12 titres, Alhamdoulilah ya Rabbi. Et voilà, donc vous allez voir la suite et nouveau de Fodel. Inch'Allah, من نجاح للنجاح. دويتي على 1 2 3 سولي كان معنا مؤخرا في هذه ليميسيون نبيل خالدي ضيف ديالنا نسمعوا شنو كان قال. ممكن نستناو شي 1 2 3 سولي 2 غادي يجي سي لو سكوب كاين غادي يكون في المغرب ان شاء الله مع هاد الثلاثه ديال الفنانين ثلاثه وناس اخرين معهم فوقاش فين كيفاش عطينا سكوب ديال بصح والله الا سافا سفير كاين تفاوض قريبا. هاد لو بروجي 1 2 3 soleil le nom c'est Universal. C'est donc Pascal Nègre qui a eu l'idée. 3 2 1. 3 2 1. Là, والله إلا ما كرهتش. La vérité, on a parlé, mais c'est clair que je pense que la première des choses, ما تهضرليش على الشركة. Il faudrait qu'on se rencontre avec Khaled et Rachid. فنيا. Et moi voilà le fun d'abord de se parler et de dire Inch'Allah pourquoi pas envisager de le faire. Moi je pense. Mais أنا ما كرهتش. تبغي يكون. Moi j'aimerais bien. ولكن ما عرفتش واش يكون ولا لا. La vérité, je sais pas. والله. اوكي. في الحلقه فين كان الضيف ديالنا السي نبيل خالدي قال لنا خالد هو اللي كان صعيب شي شويه في التعامل واش بصح؟ Khaled, c'est pour moi j'essaie de voir l'artiste qu'il est et pas l'homme. Parce que j'ai été plusieurs fois aussi déçu par l'homme. Enfin, je ne vais pas rentrer dans des polémiques ou d'akshi, mais c'est vrai que moi je préfère me concentrer sur l'artiste. L'artiste sur le fun diallo et comment il a apporté cette musique. Après l'homme, c'est vrai que un darné plusieurs fois. Mais bon, c'est pas grave. الله يهدينا حتى يدينا كما قال. كي علاقتكم اليوم كتهضروا ولا ما كتهضروش؟ La vérité, je le vois pas beaucoup la vérité. La vérité, je le vois pas beaucoup et c'est vrai que on s'est pas croisé depuis longtemps. Ouais. واش بصح بفضلك نتايا بسببك تلاقى ستينغ مع مامي؟ Oui, bien sûr. Oui. La vérité, j'ai eu la chance d'inviter Sting à 1 2 3 soleil. J'avais donc 19 ans, j'étais signé sur le label ديال 19 عام وعارف على ستينغ عادي زعما ما كاينش مشكل. لا والله la vérité c'est vrai que parce que il y a beaucoup de choses qui se disent mais là comme j'ai recommencé la promo, inchallah j'aimerais bien remettre ce qui a été dit avant et maintenant c'est vrai que Sting je l'ai invité et j'ai invité Mami. Et alhamdoulilah ya Rabbi, moi j'étais content quand ils ont fait Desert Rose.
En plus, ils ont pris mes musiciens. Donc, ils ont pris, comment dire, il y avait beaucoup de musiciens marocains. دونك هذيك الاغنيه ديزيرت روز دريمي بفضلك الدارت. En fait, non, moi j'ai été la Seba. J'ai connecté. En plus, il était avec mes parents, Mamie, parce que c'est un artiste que j'aime beaucoup, Anacheb Mamie. Et c'est vrai que quand on a invité Sting, ça a été une super belle rencontre. Mais il faut dire que Sting était venu déjà, dire le marché d'Yalo. Donc il était venu il était venu et c'est vrai que normalement c'était Khaled qui était prévu. Après je sais pas ce qui s'est passé, je crois que c'était artistique et c'est clair que Mamie a fait beaucoup d'albums internationaux où Sting se sentait plus de chanter avec Mamie. Voilà. وخالد ما كانش كيعرف شكون هو ستينغ. Ouais. Et il a pas reconnu en fait. Il a dit Sting mais police. Il avait pas trop compris. Après on lui a dit voilà c'est Sting, c'est le chanteur de Police. تبارك الله عليه فضيل متعدد المواهب ومن غير انه فنان ومغني رائع كذلك هو فنان في التمثيل وكيبدا في التمثيل وعنده واحد الحس ديال الفكاهه رائع جدا. صافي واخا عليك كيدير التمثيل كيدير الفن كيدير الغناء وكيدير حتى العيطه والشعبي دونك المهم ما نحرقوش كل شيء وكيقلد الاصوات الى اخره. حنا نختبروه في التمثيل نجربوا التمرين. تبارك الله عليكم وليداتي وليداتي تبارك الله عليك. هو بدا قلتها لكم خاصها اللي يجبدوه. غنختبروا يلا سير شي زغريته. ايوا غنيوا لينا هذيك دانا انا وليت برا حدكم ناشطين هكا ورا يا ودانا ودانا دايني يما كيتي ما جاني نوم دانا ودانا دايني يما كيتي بحال الروم. برافو عليكم. لايف اول مره تعاود تلعب واقيلا من depuis 2009 c'est vrai que c'est une belle rencontre la vérité. alhamdoulilah زعما je suis fière de ma participation avec toi sur وهذا humainement انسانيا ماشي غير artistiquement لان ça m'a apporté beaucoup de choses mais humainement فودل c'est انسان vraiment راقي ومؤدب و je garde de bons souvenirs. J'ai pas fait beaucoup de duos dans ma vie mais c'est vrai qu'à chaque fois que نختار un duo j'essaie de le faire d'abord que ce soit un sentiment c'est pas business. Je suis pas un homme de business. Quand j'ai rencontré Leïla, on a eu un petit feeling, j'ai rencontré ses parents, j'ai rencontré sa famille et c'est une sœur et c'est vrai je le dis vraiment sans swab. La vérité, j'ai kiffé faire le duo avec elle et ça a été pour moi une belle. Et c'est une chanson en plus de Qadima, d'une chanson qui s'appelle Fadela, qui est une grande artiste de rail. C'est vrai qu'on connaît plus Zerwania, mais Fadela, c'est une femme pour moi qui a apporté le rail féminin à un niveau vraiment qui était dans les années 80, qui était magnifique. Ouais. Parce qu'il y a certains artistes qui s'attribuent cette chanson, qui disent que c'est, je fais allusion à Cheb Ryan, il disait que c'était sa chanson, mais en fait la vérité, je ne veux pas rentrer dans les polémiques, j'aime beaucoup Anna Cheb Ryan, je l'aime beaucoup, et c'est une chanson de Fadela, mais c'est vrai que c'est lui qui l'a réorchestrée et qui a fait l'arrangement avec مزيان راك هنا بالتوضيح. مي moi je l'aime beaucoup انا شبراين اتونسيون. ولكن واخا هذا الشيء بغيتي تنسيني في الفقره اللي كنت غادي نقول لكم هي فقره ديال الدوبلاج دبلجه غادي نجربوا التمثيل مع ليلى البراق ومع فضيل. اكستري غادي ندوزو مقطع من واحد المسلسل وحيدنا الممثلين بطبيعه الحال الصوت باش غادي يرتجلوا توتال امبروفيزاسيون. واخا عليك ان شاء الله النتيجه على حسابكم ماشي على حساب 3 2 1 دبلجه. حبيبه نعم جيت نطلب السماح. انا مخاصمه معاك. عافاك لا نسيتي التقديه نسيتي عافاك الله يلا عافاك. طيبتي لي الطاجين؟ ما طيبتوش. ما شفتيش الثلاجه بانها خاويه ما فيها لا دجاج لا لحم لا والو. اسمحي لي والله الا غلطت اسمحي لي خصني نمشي للسوق ياك اسمحي لي. ما خرجتي لي العقل ولكن سير جيب تقديه وديك الساعه تيكون خير. ولكن العيد
نموت عليك يا حبيبه، ما تخافيش غنجيب لك العيد. ما تنساش ليا ديك الخاتم اللي شفنا عند الذهيبي. دابا لقيتيني ما عنديش الفلوس هزي. ماشي شغلي، تسلف من عند بوشعيب. ياك نمشي عنده. واش بغيتيني نبكي؟ لا ضحكي. يلا جيب لي معاك السنسله. يلا مرحبا، غنمشي الحبيبه. اجي جابي ما عرفتش كيفاش خرجات، مي عندي احساس انها خرجات زعما شي حاجه تبارك الله. فريمون شوفوا السنسله والدايبين، انت ضربتي على الدايبي وخفي المخ. واش غندير؟ قال لي ما جابش القضيه. الله يحفظك. واحد الوقيته فضيل كان باغي يقول لها غادي نجيب لك التقضيه، ويقول لها غادي نجيب لك العيد. نجيب لك العيد. برافو على فضيل، برافو على ليلى المرات. هذه مفاجاه. برافو عليكم. مازالين في هذه الاجواء الرمضانيه الاحتفاليه بالعيد وبالاخر ديال رمضان. نديروا فاصل، مازال معنا فضيل ومن بعد نواصل. السلام عليكم ومرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامجكم ذوقوا تمتع. في هذه الحلقة غادي نصوبوا التورتة مالحة، ولكن على شكل 3 الأنواع. عندكم غادي نصوبوا الكيش أو تورتة بالسومو أو لا تخويت سوموني اللي عندنا في البلاد، أو لا المورتاديلا. ودابا اول حاجه غادي نديرو لاباط، ها هي عندنا، تقدروا تشريوها من المحلات تكون مالحه في المول او لا بلا مول، راه كيكونوا الطورتيات صغار ديال الكيش. اذا اول حاجه غناخذوا، غادي نقبطوا شويه فرينه اللي عندكم موجود، شويه ديال البيض، 2 بيضات، ولا كريم فريش، شويه ديال الملحه، شويه ديال البزار. ودابا هذا كنسميوها لاباراي، غادي نخلطوها مزيان. وديما الا بغيتو تخلطوا، ديما عودوا تخلطوا على شكل 8 تن، يعني كتاخذوا الفوي وكديروا 8 تن، وكيبقى حتى كيتخلط لكم هذا الشيء كله مزيان. من بعد ما وجدات لاباراي ديالنا، غادي ناخذوا كيف شفتوا قطعنا الخضر على شكل طريفات صغار. الاولى غادي ناخذوها، غادي نعمروها بالخضره، ها هي بسم الله. الثانيه غادي نعمروها بالسومو، بسم الله. السومو. والثالثه غادي نعمروها بالمرتدل. ومن بعد غناخذوا لاباري ديالنا وغادي نحطوها فوق لي تورتات. ومن بعد غادي نزيدوا فوق منه الفرomage باش يتكراتينا، بسم الله. وغادي نحطوه في الفران تقريبا 21 دقيقة درجة 180. التورته ديالنا موجودة ديال مورتاديل، السومو والخضرة، وكتعجب الدراري الصغار بزاف. ذوق وتمتع.
مرحبا بكم من جديد في هذا الجزء الاخير من توك شو الرمضاني واليومي. معكم قبل الفطور مازال معنا الفنانه ليلى البراق، ومعنا كذلك امير القوافي الغناء والطرب والراي وسفير الابتسامه فضيل، حاضر معنا بالقشابه الواسعه ديالو بالحس الفكاهي ديالو وبالتمركزيز ديالو. مرحبا بك من جديد فضيل. الله يحفظك اسيزي وكزير. تبارك الله عليك، نسيت تمزيا دوك وتمتع. انا عندي لاكسون ديال مراكش باسكو جابيت مراكش ومراكش راه عزيز عليا بزاف، سي بور سا. دابا قالوا لي مراكش حتى السي فوزيل. تبارك الله على السي فوزيل. لا جي با سيت بريتونسيون مي جيم بوكو مراكش. عندي لك بعض الاسئله فوديل، هما اسئله ديال السرعه، فيهم جوج اختيارات، تختار جواب واحد بسرعه وبصراحه. حسني ولا مامي؟ حسني. خالد ولا رشيد طه؟ رشيد. أقدال ولا مونت لا جولي؟ مونت لا جولي. خطر. أقدال صحيح. أقدال راه مونت لا جولي الحومه ديالي. وتأقدال الحومه ديالك. أقدال ولات الحومه دو كور. واخ. الله يحفظك. بارسا ولا ريال؟ Ni l'un ni l'autre. Je suis pas foot, سمحوا لي, mais je serais plus Real. حمداوية ولا حاجب؟ Oh, j'aime bien les deux. أنا صاحبي حاجب دابا. دابا هو اللي m'a expliqué العيطة ce que c'était. J'ai eu la chance de le rencontrer في Sla. On a passé des moments magnifiques. J'aime beaucoup cet artiste. والحاجة الحمداوية c'est la diva. على راسنا. والله إلا والله إلا. الجولف ولا التنس؟ تنس. الماضي ولا المستقبل؟ المستقبل. ديما. الشعر ولا الشعور؟ الشعر. Je sais même pas ce que ça veut dire. خلطهم بجوج. الشعر. وي الشعر وي. الشعر ولا الشعور؟ الشعور ولا الإحساس؟ الإحساس ولا الشعر؟ الإحساس. إحساس. الشعور. تكريم ولا كاشي صحيح؟ كاشي صحيح. الله يبارك. جواب نهائي. صافي. تكريم ولا كاشي صحيح؟ كاشي صحيح. تكريم. اوماج. اوماج. ولا. Non, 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 hommage, hommage, bien sûr, bien sûr. Quand j'ai voulu être artiste, je ne savais pas qu'un artiste, il allait être payé. Wallah, là. Sarah, moi, je ne suis pas un homme d'argent. Le fun, l'ihsas qui me plaît quand je rencontre des gens, c'est d'abord la personnalité, l'ihsas, et après, bien sûr, le business. فوديل غنقول لك واحد الحاجة أول مرة يمكن ما عمري ما قلتها لك. J'étais fan de toi avant de chanter avec toi. Ah, c'est gentil. والله كانت أول أغنية. كانت أول أغنية حيت يمكن فوديل تلاقى بيا كنت باقا شي شوية جيتي ترو تيميد. بيان سور. شحال من عام هذه شي؟ دابا 2010. 2009 on a fait. كنت في لي ديبي ديالي تقريبا. Il est sorti Bled Memory en 2010. والاغنيه اللي كانت عندي زعما كود كور كانت تيلمون جو تيم. وما نكرهش تغني لنا شويه منها باسكو فريمون الناس ديال لي زاني 80 كلهم ils ont été marqués par la chanson. C'est vrai que c'est une belle chanson qui m'a porté avec plaisir. Alors avec la peur au fond des yeux, je la vois s'éloigner de moi, sans comprendre pourquoi. Je veux qu'elle reste près de moi. Et je t'en prie, aime-moi. Tellement je t'aime, je pense à toi. Tellement je t'aime, je rêve de toi. Tellement je t'aime passionnément. Tellement je t'aime à la folie. Et نبغيك نموت عليك. يا نبغيك نسقسي عليك. Tellement نبغيها نموت عليها. برافو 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 خويا فضيل. وصراحة كنقولها وقدام أي واحد من بين الفنانين المفضلين عندي. الله يحفظك فضيل ومنذ سنوات وسنوات. برافو فضيل، وشكرا اللي قبلتي الدعوة حنايا في هذه الحلقة الخاصة والمتميزة. Je voulais citer Samir Bouchakara qui a écrit cette chanson. Moi j'ai écrit les textes. Et s'il nous regarde, je te fais un big up Samir. Et Samir c'est un Marocain. Donc c'était un Marocain qui avait écrit cette chanson dans les années 95-96. تحية لجميع المغاربة الجزائريين التوانسة المغاربيين والمغاربة اللي كيتفرجوا فينا على برا الجالية، تحية لهم كذلك. وصلنا لنهاية هذه الحلقة، ما سخيناش بكم، وربما النهاية ديال رمضان هذه. تحية وأطيب المتمنيات،
وعيد مبارك سعيد مسبقا ان شاء الله. الله يشفي جميع المرضى، الله ينجح جميع الطلبه والممتحنين، والله يجيبنا في الصواب. نتمناو نكونوا كنا عند حسن الظن ديالكم، وعلاش لا قد الانتظارات ديالكم، ولبينا الرغبات ديالكم. يوميا كنا معكم قبل الفطور، اسم على مسمى توك شو ترفيهي وتثقيفي. شكرا بزاف لكاع الفنانين والفنانات اللي قبلوا الدعوه وجاو ونسونا تا هما ونسوكم في هذا رمضان الكريم. شكرا بزاف للمهدي الشواي، شكرا بزاف ليلى البراق، شكرا بزاف كان معنا سعد عبيد، كذلك كان معنا الشيف موحى تبارك الله عليه على الشهوات ديالو واللهجه واللكنه ديالو. شكرا بزاف لمنيا الصنهاجي، كذلك كانت في الملابس. اي واحد تكلف بالنقل، الناس ديال الويب، الناس ديال لونتين، الناس ديال الاداره، الناس ديال الطاقم. ريم غادي نسيتي بعض الاسماء، الا تفكرتي شي وحدين ونسيت شي وحدين نقول لهم. دريس تباع، هشام عبد الرحيم، عبد الرزاق بوراس، عبد الرزاق دوميري، مهدي بودخيلي، فتح الله المدني تبارك الله عليكم. كاين محمد تلمساني تا هو في الطاقم، كاين وجامع تحيه ليه، الحسن شكرا، وليد، يحيى، سقف، عبد الكريم، ياسين في الصوت، فيصل كذلك، وليد الروقي اللي عاونا في الاعداد، الحاجه امينه ومن لا يعرفها، حياه كذلك. والى نسيتكم المسامحه، والله يجيبنا في الصواب. كلمه اخيره لك ليلى. وتنشكرك أسامة اللي عطيتيني الفرصة أنني نعيش هذه التجربة الرائعة. بصراحة ما كنتش كنتظرها، ولكن الحمد لله نتمنى أن نكون توفقت فيها، ونكون رضيت الذوق ديال المشاهدين بإذن الله. وعيد مبارك سعيد باش ما تمنيتو إن شاء الله، ونتمنى نلقاكم رمضان مقبل بإذن الله. كان معنا في اخر حلقه، ربما اخر حلقه، فضيل كلمه لك اخيره انت. انا je dis bonne fin de Ramadan à tous les musulmans du monde. تبارك الله عليكم. وانا تبعت البرنامج ديالكم. Moi j'ai regardé, j'ai pris beaucoup de plaisir à vous regarder. Je trouve que ça te va bien Leïla. Cette nouvelle casquette que tu as, يا ربي ان شاء الله sur d'autres projets. ان شاء الله باذن الله. نتمنى ان شاء الله الخير في العالم العربي ان شاء الله. عيد مبارك à tous les musulmans ان شاء الله، à tout le monde. تبارك الله عليكم، j'espère à bientôt ان شاء الله. ميرسي بوكو. الله يعطيك العز والنصر. امين امين امين. تهلاو ليا بزاف بزاف. عيد مبارك سعيد، وبيناتنا معكم قبل الفطور.